معلم هي السيارة أخت أختها ما في منها بالسوق، فيها فتحة سقف وفيها شاشة لمس، فيها مساحات مي، وفيها علامة مميزة كتير كتير حلوة. معلم هي فيها بارون، إذا عملت حادث تضمن راسك ما يطير. دمك فورة بلا هالبشورة. ما اقتنعت. يا صادة هات شوي. سكي معلمي. تفضل مسيو. اشرب لي هالكاسة شاي وروق لي دماتك بضميرك يا سادة. شلون السيارة؟ ان شاء الله بدي سلسلة اذا عم تكذب معلم. بس انا لسه ما اقتنعت. معلم بعدين هاي السيارة اقتصادية، يعني بتحط لها لتر بنزين بتمشيك 100 كيلو. مزبوط يا صادة؟ مزبوط معلمي. ايه مستحيل. إذا مانك مصدقني. شباب يا معلم، هيدي السيارة ما بس تمك غير امك. ايه اقتنعت معلم. طيب معلم اشتريتها، شو سعرها؟ معلم هي إلك إلك خص نص من الأخير 50,000 دولار. اوف، ايه مو كتير، ايه كتير كتير. بنظرك يا صادق شقد امبارح دفعوا لي بهالسيارة؟ دفعوا لنا 60,000 دولار. غالية كتير. بدفع لي فيها 60,000. لا لا خلص اشتريت. توكلنا على الله. تفضل معي على المكتب. ألف ألف مبروك معلم. الله يبارك بيك. قبل ما تستلم، وين حلوان صادق؟ يا تكرم. معلم ما بدي مصاري، بدي كيس جيل وحلقات. اخوش اشتري لحالك. بالهنا معلم. الله يهنيكم. شوف عوجه الخير. يعطيك العافية. الله يعافيك. أفول معلم؟ لتر. معلم سيارة جديدة وفخمة ولتر والله حرام. انت ايش دخلك؟ أنا بدي أعبي لتر، اشتغلي على كيفي مو على كيفك. خلص معلم. الله يعطيك العافية. الله يعافيك. خلينا سمعنا شي غنية. لك عم شو هيك؟ لك ايه؟ لك سوري. وليه شو هيدا؟ صوتي أحلى منه. ايش بهي؟ معقول ما فيها بنزين؟ يعطيك العافية. أهلا وسهلا. معلم سيارتي عطلانة، بس خدني على شي مصلح أو على شي قاضية معلش. شكرا. ارجع شوي لورا. إيه شو ده قضية أنا وعم بسحبه؟ إيه والله عندي شغل. معلم أنا عندي شغل، بعتذر منك، دبر حالك. الله يعطيك العافية. يلا شباب يلا. يلا شباب. خالص معلم. ما شاء الله على التطور، عن كل خراطيم مخ السيارة لحاله؟ لا معلم مالك شايفه طوله وعرض عم بغسله؟ زكاتك بس له خي بخلي بخا على البلوت. تكرم عيونك معلم. راعي طابخ له بخا سريع على المعلم. لك شو هاد؟ لك طفي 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 معلم، عم بنزل مي، لك غرقت. طفي طفي. كاني هالضحك علي. روح لعنده. سلامت عيونك يا صادق. شو سلامت عيونك معلم؟ ليه حلفتني بنظري؟ وهي ضاع السلسال كمان. معلم انت غشيتني بالسيارة، السيارة ما نظامية. بعد هيك لوقت سيارة؟ شو وقت سيارة؟ ولك انت خربت بيتي. دمرتني انت. وانت ايش بك؟ انا اعمى. رجالي نظري. الحمد لله. ايه صار لك كل كثير بدك جيل.